في ايه؟ ايه؟ عاجبك كده اما انت رشت عليا من البتاع ده؟ رشت عليك من انت تكدبي، هي اصلا ما بتعرفش تدوس عليه. لا دست عليه ورشت عليا. انت بتعرفي تدوس على البتاع ده قال؟ بعرف ادوس عليه. لا ما بتعرفش تدوس عليه، هو اصلا بيبقى لا. بصوا عندكم شنب ونضاره. ايه ده؟ ايه؟ انت مش واخد بالك من حاجه؟ ايه؟ ان احنا رفيعين وانت تخين. انا ايه؟ ان احنا رفيعين وانت تخين. انا تخين؟ تبصي على نفسك يا ام شنب انت وهي. بصي يا تخين انت شكلك عامل ازاي؟ طب على الاقل خدودك قد كده واحنا خدودنا صغننه. واضح خدود صغيره. وبصي بقى في طفله صغيره بشنب، ها؟ طفله صغيره بشنب كده. جبت لكم لعبه جديده عشان السنه الجديده. الله حلوه قوي. حلوه؟ دي اسمها ايه دي يا جوكر؟ دي يويو. اسمها يويو؟ يعني ايه كده ليه؟ ايه ده؟ ايه مش حلوه ولا وحشه؟ يا بنت انت اللي بتضربيها في دماغي. ايه ده؟ حلوه ولا وحشه؟ وحشه. ليه وحشه ليه؟ انت جايبها منين يا بابا؟ جايبها منين؟ انا لقيتها في الشارع، لقيتهم الاتنين في الشارع. هي دي اللي انت جايبها لنا هديه؟ ايوه ما مش حلوه يعني، مش عاجباكوا؟ يا بنتي انت ولا تضربي في دماغي. نيو يير. ايه؟ هابي نيو يير. ايه هابي نيو يير دي؟ يا سنة سعيدة عليك. سنة سعيدة عليا. هي خلصت؟ خلصت امتى دي؟ انا ما لحقتش اشوف فيها حاجة دي. يلا نفسك تحقق ايه؟ نفسي احقق ايه في ايه يعني؟ تحقق ايه السنة دي؟ السنة الجديدة يعني؟ هو انا عملت حاجة في السنة القديمة عشان اعمل حاجة في السنة الجديدة؟ ايه يعني؟ هتعدي بسرعة برضه. ايه ده جوانتي ده عشان الشتاء يعني والسقعة وكده؟ بس لونه تحفة. ايه اللي عليه الاحمر ده؟ وردة. عليه وردات يعني اسود في ورد احمر كده؟ تحفة جميل. انا اول مرة اشوف الجوانتي بالشكل ده. بابا ايه؟ ايه؟ ما شفتش الشراب بتاعي؟ شراب؟ ايه شراب ده؟ لونه كده اسود واحمر وعليه ورود كتير كده. لونه اسود عليه ورود احمر؟ هاتي اشرب. ثواني بس، هو ده شراب وانت عاملين لي جوانتي؟ تضحك عليا وتقولي ده جوانتي ده شراب. عاملين ايه؟ الحمد لله. ايه ده كارما عندك مالها يا كارما؟ ايه ده وانا كمان؟ وانا كمان. ايه ده؟ عينينا عامله انت عندك عين زيي. وانا. وانتي. وانت. ايه ده احنا عينينا عملت كده ليه؟ معرفش. ايه ده لونها ايه دي؟ بيربل. ايه؟ بيربل. بابرة؟ ايه بابرة ده؟ ايه ده يا كارما مناخيرك عامله كده ليه؟ My sister my donkey. ايه؟ My sister my donkey. ايه اي سيستر ماي دونكي؟ يعني اختي حمار. ايه؟ بس بقى عشان انت كده بتشتميها. وايه اي سيستر ماي دونكي دي؟ انت بتخترعي لغه جديده؟ يعني اختي. انا بعرف ان اختي حماره ودونكي يعني حمار. لا قولي ايام دونكي كده. ايام دونكي. انتوا الاثنين ما شاء الله عليكم شاطرين. يا بابا احنا شكلنا عمل كده ليه؟ شكلنا عمل كده ليه؟ احنا شكلنا جميل. احنا شكلنا اخضر وجميل. اخضر وجميل وتحفه. ايه ده؟ ايه؟ ايه يا بابا اللي طلع ده؟ ايه ده فين؟ ايه ده؟ اللي فوق دي؟ تكونش دي سماعات؟ سماعات لا اللي سماعات. بقول لك ايه يا معلم، مش هنروح نحلق دقننا ده ولا ايه؟ لا انا مش هحلقها، انا هسيبها كده. احنا هنحلق يا عم دقننا. لا مش هحلق انا، احلقوا انتوا، انا مش عايز احلق. احنا هنحلق دقننا. خلاص يا معلم. طيب كلامك ماشي يا معلم. بابا يلا عشان نصطاد. نصطاد؟ لا مش هنصطاد. يلا عشان نصطاد. نصطاد ايه؟ مش هنصطاد حاجة. بابا مش هنصطاد. هنصطاد ازاي؟ بالسنارة. ايه ده؟ احنا كده هنعوم مش هنصطاد، كده هنعوم مش هنصطاد. مين فيكم اكتر واحدة بتحبني؟ انا. طب مين اكتر واحدة فيكم بتسمع كلامي؟ انا. طب شاطرين. انا عايز بقى حاجة بسيطة، حد يروح يجيبها لي من عند البقال. لا والله انا نزلت كتير، انا مش هنزل تاني. لا اخر مرة. طب اخر مرة تجيبي. انا عارف اصلا، انا عارف ان اصلا ان ما حدش بيحبني غير كارما، هي اللي هتسمع كلامي. ايه في ايه؟ اسمعي كلامي. لا مش عايز. ليه اخر مرة طيب؟ لا انت كمان؟ امال ايه؟ انا بص عندكم ايه؟ عندكم شنب انتوا الاثنين. والله عندي الشنب. لا عندي الشنب. عندك شنب اهو. طب بص كده، بص الشنب اهو. طب بصوا يا جماعه، لو كان عندها شنب دوسوا لايك، لو ما عندهاش دوسوا انت.
لا عندها شنب. دوسوا لايك كتير قوي، دوسوا لايكات كتير قوي واعملوا دوسوا على علامه الزائد اللي هنا دي متابعه لو هي عندها شنب عشان نقول لها يا ام شنب. اكتبوا لها ام شنب في الكومنتات. اوكي شفتي جبت لك ايه؟ شفتي جبت لك الاستيكر اللي تلزقيه على الكراريس بتاعتك. خدي اهو، بس اهم حاجه بقى ايه؟ تلزقيه على الكراريس وتكتبي اسمك عليها، ماشي؟ اوعي تبهدليهم. ايه ده؟ يا بنتي بقول لك الزام في الكراريس مش في وشي. تضحكي. بصي وقعت ازاي؟ ما بتلزقيش كويس انت. هاي. واتشو هيكو. ايه؟ واتشو هيكو. انت جعان؟ يا طب يلا ناكل. ماما شرطي حد مش هيسمع كلمة اوديه السجن. يعني ايه توديه السجن يعني؟ انا مش هسمع. ايه؟ انا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا. طب على فكره اقول لك على حاجه بقى. وديها السجن بقى، هي مش عايزه تسمع الكلام. وديها السجن، ما تسيبيهاش. لا احسن ايه ده؟ احنا الشرطه. يا بابا احنا شكلنا عمل كده ليه؟ شكلنا عمل كده ليه؟ احنا شكلنا جميل. احنا شكلنا اخضر وجميل. اخضر وجميل وتحفه. ايه ده؟ ايه؟ ايه يا بابا اللي طلع لك ده؟ ايه ده فين؟ اهو. ايه ده؟ اللي فوق دي؟ تكونش دي سماعات؟ سماعات اه. تلاقي لي سماعات. ايه ده؟ احنا شكلنا عامل كده ليه؟ معرفش. ايه ده؟ انت اسمك ايه؟ اسمي لينش بوكس. اسمك لينش بوكس؟ وانت اسمك ايه؟ زمزمية. زمزمية؟ يعني واحدة لينش بوكس وواحدة زمزمية؟ اه دي فرق يا جماعة. طب دي وانت؟ في مدرسة لغات ودي في مدرسة حكومة. بابا يلا عشان نصطاد. نصطاد؟ اه. لا مش هنصطاد. يلا عشان نصطاد. نصطاد ايه؟ مش هنصطاد حاجة. بابا ليش نصطاد؟ هنصطاد ازاي؟ بالسنارة. ايه ده؟ احنا كده هنعوم مش هنصطاد، كده هنعوم مش هنصطاد. هاي. واتشو هيكو. ايه؟ واتشو هيكو. انت جعان؟ يا ده. طب يلا ناكل وجبة. بقول لك ايه يا معلم، مش هنروح نحلق دقننا ده ولا ايه؟ لا انا مش هحلقها، انا هسيبها كده. احنا هنحلق يا عم دقننا. لا مش هحلق انا، احلقوا انتوا، انا مش عايز احلق. احنا هنحلق دقننا. خلاص يا معلم، طيب كلامك ماشي يا معلم. مين فيكم اكتر واحده بتحبني؟ انا. طب مين اكتر واحده فيكم بتسمع كلامي؟ انا. طيب شاطرين. انا عايز بقى حاجه بسيطه، حد يروح يجيبها لي من عند البقال. لا والله انا نزلت كتير، انا مش هنزل تاني. لا اخر مره. طب اخر مره تجيبي. انا عارف ان اصلا ان ما حدش بيحبني غير كارما، هي اللي هتسمع كلامي. ايه في ايه؟ اسمعي كلامي. لا مش هنزل. ليه اخر مره؟ طيب لا انت كمان؟ امال ايه؟ انا اوكي شفتي جبت لك ايه؟ شفتي جبت لك الاستيكر اللي تلزقيه على الكراريس بتاعتك. خدي اهو، بس اهم حاجه بقى ايه؟ تلزقيه على الكراريس وتكتبي اسمك عليها، ماشي؟ اوعي تبهدليهم. ايه ده؟ يا بنتي بقول لك الزام في الكراريس مش في وشي. تضحكي. بصي وقعت ازاي؟ ما بتلزقيش كويس انت. بابا تيجي اعلمك حركه جديده. حركه ايه دي؟ تعرف ان احنا لو عملنا كده عينينا هتطلع نار؟ ان نطلع نار؟ بالحركه دي؟ اه. ما انا عملتها كتير اصلا وعمري ما حصل لي حاجه. لا طب اعملها وجرب كده يعني عادي؟ ولو ما اتعملتش نشوف. طيب ماشي. جاهزه؟ جاهز. ايه ده؟ شفت انا عملت ازاي؟ مش قلت لك؟ ايه ده؟ طلع بجد؟ ايوه. طب هنطفيها ازاي دلوقتي؟ بشويه ميه. ايه؟ شويه ميه. طب هات لنا ميه. حاضر. ماما شرطي حد مش هيسمع كلمة اوديه السجن. يعني ايه توديه السجن يعني؟ انا مش هسمع. ايه؟ انا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا. طب على فكره اقول لك على حاجه بقى. وديها السجن بقى، هي مش عايزه تسمع الكلام. وديها السجن، ما تسيبيهاش. لا احسن خست منهم. ايه ده؟ احنا الشرطه. اعمل لك سحر وتديني 10 جنيه. سحر و10 جنيه؟ اه. اول حاجه دي اصلا علبه البرفان بتاعي. فين البرفان بتاعي؟ انا شلته. طب ماشي وريني السحر. بص مش العلبه دي فاضيه؟ فاضيه اهي. فاضيه يا جماعه. ماشي. ماشي. اه. نعمل كده كده. ايه ده؟ ده كان مستخبي جوه؟ لا كان فاضي. جبتيه منين ده؟ معرفش. بصوا يا جماعه طلعت ال 10 جنيه بقى. 10 جنيه. ايه؟ انت عملتي ايه؟ طب خدي اعملي كده تاني.
هات الدبلة. لا اعمليه من غير الدبله، معايا الدبله. لا هات الدبلة. مش هو سحر، طلعي لي الدبله جوه العلبه. انت حطيت الدبله وبتضحك عليا. لو سمحت يا بابا قول لي قاعدة ما تجيش ورايا عشان انا داخله اذاكر. خلاص ماشي، مش هخليها تروح وراكي، ما تروحيش ورايا يا كوكي، سيبيها تذاكر. انا اذاكرها. لا انا بذاكر لوحدي. تذاكري لها ايه؟ انت اللي ذاكري لها انت. انا اذاكرها. هي شاطره، هي بتفهم أنا لوحدها. أذاكر. ماشي، أنا أذاكر. خليكي قاعده معايا، خليكي قاعده معايا. رايحه فين؟ رايحه فين؟ هتذاكري لها ايه يا بنتي؟ بابا خد الفخر البالون. فخلك بالونه؟ اه. وانت مش عارفه ان تنفخي لي بالونه صغيره. يا بابا مش عارفه انفخ. خدي انفخها لها انت يا كوكي. انا بخاف. بتخافي؟ ايوه. انا انفخها لكم واخليها لكم قد كده، ماشي؟ ماشي. بصي بقت قد ايه؟ ايه ده؟ طلعتيها ليه؟ انت ماسكه دبوس؟ ينفع كده؟ شفت اللي حصل لي؟ حصل لك ايه يعني؟ وانا نايم نمت على المخده كده اهو، ودوست بايدي الناحيه التانيه كده اهو، صحيت من النوم لقيت دماغي عامله كده. بتضحكي عليا؟ انا عايزك تعدلي لي دماغي. احسن. طب اعدلي لي دماغي، ما تقوليش احسن. ازاي؟ بصي هتضربيني ضربه جامد كده على دماغي، وبعد كده هي هتتعدل. ماشي. شفت ايه اتعدلت ازاي بقى؟ الحمد لله. هديك انا واحده بقى اطبق لك دماغك. بصي يا جولي، كل ما اعمل حاجه تعملي زيي، ماشي؟ ماشي. يلا تيجي كده واحده ايه وانا واحده. اول حاجه نفتح الكيس. كيف افتح؟ ها مش عارفه. انت كل ما تعملي حاجه تعملي زيي. يلا دي حركه سحر دي اهو. طلعي كده حته كبيره نصها كده اهي. بصي حركه السحر هخليها لك تختفي. ماشي. خليك الحته دي تختفي. جاهزه؟ 1 1 2 2 3. 3. اختفت ايه؟ اختفت والله. لا والله الاخو بتاعنا. لا بتاعتي. بابا انت تاكله. لا لازم اموته. لا. اوعي يا بنتي، عايزه افوز. طب اهو. بص عندكم ايه؟ عندكم شنب انتوا الاثنين. والله عندي شنب. لا عندك شنب. عندك لا، شنب عندك اهو. طب شنب. بص كده، بص الشنب اهو. اوه. طب بصوا يا جماعه، لو كان عندها شنب دوسوا لايك، لو ما عندهاش دوسوا متابعه. لا عندها شنب، هتدوسوا لايك كتير قوي، دوسوا لايكات كتير قوي واعملوا دوسوا على علامه الزائد اللي هنا دي متابعه لو هي عندها شنب، عشان نقول لها يا ام شنب. اكتبوا لها يا ام شنب في الكومنتات. شوف حصلتي اكتر ولا حصلت؟ حصلتي اكتر حصلت جولي. اوه تقيله يا فلوس كتير. ايه ده؟ ايه ده؟ فلوس كام دي؟ 150 جنيه. 150 جنيه؟ لا هي اكتر منك يا كوكي. اكتر منك على فكره، فيها 150 جنيه. طب ليه؟ بصوا بقى يا جماعه، احنا هنجرب الفلتر ده كل انواع الشعر على البت كارما وعلى البت شوي. هنشوف بقى ايه انهي واحد. طلع وشك فوق. ايه ده؟ جميله. ايه ده؟ الله. واو جميل. حلو. انا بقى. حلو ده. ايه ده؟ شبه باربي. الله. حلو ده. اللي يعجبك قولي عليه عشان تختاري واحد. ها ده خلاص. يلا خش يا جوكا خش. واو والله اللي فات ده كان تحفه. واو. ده واو الشعر اصفر حلو. بس والله حلو عليك ده مع السنان. ايه عامل شغل جامد. بابا. ايه ده؟ ايه يا حاج انت هو ده؟ انتوا ده عينكم بيضه زيي؟ لا واسمها وايت. وايت؟ ابيض. ده عينكم بيضه مش وايت. مفيش حاجه اسمها وايت. اسمها وايت يا حاج. وايت ايه اسمها؟ وايت قال؟ لا. هي اسمها وايت، اسمهاش دقن بيضة. امال اسمها ايه؟ وايت. لا دقن بيضه. انا دقن بيضه، انتوا دقنكم وايت. لا ما هي وايت يعني ابيض. وايت الوايت يعني ابيض؟ انت متاكد؟ ماشي يا وايت. ايه ده؟ ايه الزعرير الجميله دي؟ ايه رايك؟ ايه رايك؟ دي سوسه عماله تعمل بتروح تيجي معاه. ايه ده؟ مالك يا كوك؟ انا عايزه الزعرير بتاعتي يا بابا. لا دي زعرير. لا ثواني بقى، انت زعروره وهي زعروره، كل واحد يبقى معاه زعروره ويعمل كده. ما ينفعش دي زعرير. طب وريني كده. لا ده شعري. بس بتعمل ازاي؟ شعري. ممكن زعروره؟ لا. وزعروره واحده بس؟ اشمعنى انت وانا لا؟ ايه ده؟ محدش بيخاف. محدش بقى يخاف منك خالص، ولا حد بقى يخاف مننا. احنا ما بقيناش عفاريت. معرفش بقى في ايه. خلاص يا بنتي، محدش بيخاف. بتقولي بتعملي تعملي، احنا اللي بنخاف منك يا بنتي. خلاص.
ايه ده؟ ايه اللي على مناخيرك ده يا جوكا؟ ايه رايك؟ دي الباندا بتاعتي. باندا؟ لما بروح كده بتيجي معايا، ولما بروح كده بتيجي معايا. الله جميله قوي. ايه يا كوكي؟ انا عايزه الباندا دي. عايزه تجربيها؟ لا ده تجربها، ده تجربها. يلا. واو، ايه ده؟ اسمه ايه ده يا كوكي؟ دبدوب. اسمه ايه؟ دبدوب. دبدوب؟ اسمها باندا. باندا. اسمها دبدوب. دبدوب ايه يا ام دبدوب انت؟ اه ايه مالك في ايه؟ بابا تعرفش حاجه للبرد؟ ليه مالك؟ انا تعبانه قوي وسخنه. تعبانه وسخنه الاتنين؟ ايوه وكمان بكح. ايوه باين عليك انك تعبانه. انا هنزل اجيب لك حقنه بسرعه هتخف على طول ان شاء الله. لا حقنه لا. لا هي حقنه اللي هتجيب معاكي من الاخر. لا يا بابا حقنه بلاش، هاتلي دواء وانا هخف. خلاص هنزل اجيب لك دواء وهتاخدي الدواء هتبقى كويسه وزي الفل ان شاء الله. كويسه ايه؟ ده المفروض اخد الدواء واريح. ايوه صح، ما انت لازم تاخدي الدواء وتريحي عشان الكحه والتعب اللي انت فيه ده يروح. كده في مشكله ماما. دلوقتي انا عندي درس، وماما لو عرفت ان انا تعبانه هتقولي برضه هتروحي الدرس. لا مالكيش دعوه بماما، انا هقول لها مش هينفع تروحي الدرس. او النبي يا بابا قول لها انتوا مش شايفيني تعبانه ازاي؟ خلاص. A few moments later. يلا يا بنتي العبي يا بنتي العبي يا بنتي، ده احنا هنلعب للصبح. ده انا قلت لبابا ان انا تعبانه ومش هروح الدرس. دي المفروض قنبله. انت بتعملي ايه؟ ايه ده؟ يا نهار اسود. بابا جدو. نعم يا حبيبي. انا عايز جنيه. لا ما فيش جنيه. طب انا يا جدو بقى انا عايز جنيه. ماشي يا حبيبي. طب مش معنى انا بقى. لا مش هديك. هو بيحبني انا اكتر منك صح يا جدو؟ لا طب احنا هنسأله بقى. جدو بتحبني انا ولا هو؟ يلا نجرب الفلتر ده ونشوف هيجي على وش مين. ماشي؟ ماشي. عد لغايه 3 وتشيلوا ايديكوا. ماشي. يلا 1 2 3. جه عليكي اموره. لا على فكرة انا أمورة. لا ايوه انت اموره باين على وشك اهو. انت بتتريق. احنا الاتنين. ايه؟ ما جالناش احنا. على فكرة بقى كل خمن. طب يلا نجرب تاني. يلا المره دي بقى نشوف هيجي على وش مين. لو جه على وشك يا جوري يبقى انت بقى اللي شكلك وحش. ماشي؟ 1 2 3. على فكره البنت كارما بتشيل ايديها اخر واحده. بصي لئيمه، انت لئيمه. خلصنا كده؟ لا ما خلصناش. بس كارما بتضحكي علينا. يا بقى يا بنت اللذينه انت. ايه ده؟ عينك عملت كده ليه يا جوك؟ والله ما اعرف يا بابا. انا فضلت اعمل كده كتير لقيتها ابتدت تنزل قوي. بتعملي كده في خدودك؟ طب ما غلط، ما حدش يعمل. هو في حد بيعمل كده في خدوده؟ ايه يعني يا بابا؟ انا قلت اجرب. تجربي ايه؟ خدودك سخنت قامت دي قامت نازله كده. ما تعمليش كده تاني. ماشي. ولا اقول لك اعملي الناحيه التانيه عشان الاتنين ينزلوا. ماشي. بس خلاص يا جوكا. مش هقول انت عارف. لا مش عارف حاجه. مالك؟ لا انت عارف. انت قصدك يعني عشان ميسي كسب كاس العالم؟ يا بابا انت عارف. يا بابا ما تقولش الاسم ده بيعصبني. ليه بيعصبك ليه ميسي؟ طب على فكره بقى امبابي كان احسن منه. والله امبابي كان احسن منه. ميسي كسب كاس العالم. في ايه؟ سلك لي السلك ده. صلح لي السلك ده. السلك ماله؟ السلك باظ؟ استنى يا روبوت هعمل لك السلك. في ايه؟ يلا دلوقتي كل واحد فيكم يتمنى امنيه. ماشي؟ جوري تتمني تطلعي ايه؟ انا دكتوره. لا دكتوره جميله. وانت يا كوكي نفسك تطلعي ايه؟ انا مش عايزه اطلع حاجه. ليه؟ تطلعي حاجه حلوه يعني. تتمني تبقى حاجه حلوه دكتوره مهندسه. ليه طيب؟ ما اتمني امنيه حلوه. لا. ليه؟ انا عايزه انام. عايزه ايه؟ انا عايزه انام جنبكم هنا. عايزه تنامي هنا على طول؟ مش عايزه تطلعي حاجه يعني؟ انا هنام. انت فاشله يعني؟ انت يا فاشله. يلا نجرب الفلتر ده. اول ما عدي 3 نشيل ايدينا. ماشي؟ جاهزين؟ 1 2 3. ايه ده؟ ده شبه العصفوره. شبه ايه؟ العصفوره. لا هي مش عصفوره، هي حاجه تانية بس حلوه. عصفوره حلوه. ايه؟ قرد. شبه القرد. انت شبه القرد صح؟ يلا يا قرد. يا قرد. جوري. نعم. مين اجمل واحد فينا؟ انا. ايه ده؟
ضحكت عليكي، فلتر جميل. لا ولاقي عليكي. لا انا جميله. اوعي بس عشان في حاجه بتقع من شعرك عليا. يا بابا انا جميله. جميله اهو، ما باين على وشك اهو. ايه ده ايه ده ايه نهار اسود. يا لهوي يا كوكي، شكلك بقى عامل لي كده. ده انا شكلي قمر وعسل. ده انت بصي شكلك يا بنتي، بصي الضب. دب ده انت عندك وحوله، انت حوله. يا حوله يا دب. اعملي كده اعملي كده اعملي بصي كده. اسنانها يا بابا. البت بقت جميله. يا بابا احنا شكلنا عامل كده ليه؟ شكلنا عمل كده ليه؟ احنا شكلنا جميل. احنا شكلنا اخضر وجميل. اخضر وجميل وتحفه. ايه ده؟ ايه يا بابا اللي طلع لك ده؟ ايه ده فين؟ اهو. ايه ده اللي فوق دي؟ تكونش دي سماعات؟ سماعات تلاقي لي سماعات. ايه ده احنا شكلنا عامل كده ليه؟ معرفش. ايه ده انت اسمك ايه؟ اسمي لينش بوكس. اسمك لينش بوكس. وانت اسمك ايه؟ زمزمية. زمزميه، يعني واحده لينش بوكس وواحده زمزميه. دي فرق يا جماعه. طب دي وانت؟ في مدرسه لغات ودي في مدرسه حكومه. بابا يلا عشان نصطاد. نصطاد؟ لا مش هنصطاد. يلا عشان نصطاد. نصطاد ايه؟ مش هنصطاد حاجة. يلا ليش نصطاد؟ هنصطاد ازاي؟ بالسنارة. ايه ده؟ احنا كده هنعوم مش هنصطاد، كده هنعوم مش هنصطاد. هاي. واتشو هيكو. ايه؟ واتشو هيكو. انت جعان؟ يا طب يلا ناكل وجبة. يا بقول لك ايه يا معلم، مش هنروح نحلق دقننا ده ولا ايه؟ لا انا مش هحلقها، انا هسيبها كده. احنا هنحلق يا عم دقننا. لا مش هحلق انا، احلقوا انتوا، انا مش عايز احلق. احنا هنحلق دقننا. خلاص يا معلم، طيب كلامك ماشي يا معلم. مين فيكم اكتر واحدة بتحبني؟ انا. طب مين اكتر واحدة فيكم بتسمع كلامي؟ انا. طيب شاطرين. انا عايز بقى حاجة بسيطة، حد يروح يجيبها لي من عند البقال. لا والله انا نزلت كتير، انا مش هنزل تاني. لا اخر مرة. طب اخر مرة تجيبي. انا عارف اصلا، انا عارف ان اصلا اللي ما حدش بيحبني غير كارما، هي اللي هتسمع كلامي. هو ايه في ايه اسمها كلامي؟ هو لا مش هنزل. ليه اخر مرة طيب؟ لا انت كمان؟ امال ايه؟ انا اوكي شفت جبتلك ايه؟ ايه؟ شفت جبتلك الاستيكر اللي تلزقيه على الكراريس بتاعتك. ايه؟ خدي اهو، بس اهم حاجه بقى ايه؟ تلزقيها على الكراريس وتكتبي اسمك عليها، ماشي؟ اوعي تبهدليهم. ايه ده؟ يا بنتي بقول لك الزام في الكراريس مش في وشي. تضحكي. بصي وقعت ازاي، ما بتلزقيش كويس انت. بابا تيجي اعلمك حركه جديده. حركه ايه دي؟ تعرف ان احنا لو عملنا كده عينينا هتطلع نار. ان تطلع نار؟ بالحركه دي؟ اه. ما انا عملتها كتير اصلا، عمري ما حصل لي حاجه. لا طب اعملها وجرب كده يعني عادي؟ ولو ما اتعملتش؟ نشوف. طيب ماشي. جاهزه؟ جاهز. ايه ده؟ شفت انا عملت ازاي؟ مش قلت لك؟ ايه ده طلع بجد؟ ايوه. طب هنطفيها ازاي دلوقتي؟ بشويه ميه. ايه؟ شويه ميه. طب هات لنا ميه. حاضر. ماما شفت حد مش هيسمع كلامي اوديه السجن. يعني ايه توديه السجن يعني؟ انا مش هسمع. ايه؟ انا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا. طب على فكره اقول لك على حاجه بقى. ايه؟ وديها السجن بقى، هي مش عايزه تسمع الكلام. وديها السجن، ما تسيبيهاش. يلا احسن مش عايزه منهم. ايه ده احنا الشرطه. اعمل لك سحر وتديني 10 جنيه. سحر 10 جنيه؟ اه. اول حاجه دي اصلا علبه البرفان بتاعي. فين البرفان بتاعي؟ انا شلته. طب ماشي وريني السحر. بص مش العلبه دي فاضيه؟ فاضيه فاضيه اهي. فاضيه اهي يا جماعه. ماشي ماشي. اه. نعمل كده كده. ايه ده؟ ده كان مستخبي جوه؟ لا كان فاضي. جبتيه منين ده؟ معرفش. بصوا يا جماعه طلعت ال 10 جنيه بقى. 10 جنيه ايه؟ انت عملتي ايه؟ طب خدي اعملي كده تاني. اهي. هات الدبله. لا اعمليه من غير الدبله، معايا الدبله. لا هات الدبله. مش هو سحر، طلعي لي الدبله جوه العلبه. انت حطيتي الدبله وبتضحك عليا. لو سمحت يا بابا قول لي قايمه ما تجيش ورايا عشان انا داخله اذاكر. خلاص ماشي، مش هخليها تروح وراكي، ما تروحيش ورايا يا كوكي، سيبيها تذاكر. انا اذاكرها. لا انا بذاكر لوحدي. تذاكري لها ايه؟ انت اللي ذاكري لها انت. انا اذاكرها. هي شاطره، هي بتفهم أنا لوحدها. نازلة. ماشي أنا روحي. ذاكرها. خليكي قاعده معايا، خليكي قاعده معايا. رايحه فين؟ يا رايحه فين؟ هتذاكري لها ايه يا بنتي؟ بابا خد الفخر البالون. فرق بالونه؟ اه. وانت مش عارفه تنفخي دي بالونه صغيره. يا بابا مش عارفه انفخ. خدي انفخي لها انت يا كوكي. انا بخير.
بتخافي؟ ايوه. انا هنفخها لكم واخليها لكم قد كده، ماشي؟ ماشي. بص بقت قد ايه؟ ايه ده؟ طلعتيها ليه؟ انت ماسكه دبوس؟ ينفع كده؟ شفت اللي حصل لي؟ حصل لك ايه يعني؟ وانا نايم نمت على المخده كده اهو، ودوست بايدي الناحيه التانيه كده اهو، صحيت من النوم لقيت دماغي عامله كده. بتضحكي على ايه؟ انا عايزك تعدلي لي دماغي. احسن. طب اعدلي لي دماغي، ما تقوليش احسن. ازاي؟ بصي هتضربيني ضربه جامد كده على دماغي وبعد كده هي هتتعدل. ماشي. شفت اتعدلت ازاي بقى؟ الحمد لله. هديك انا واحده بقى اطبق لك دماغك. بصي يا جولي، كل ما اعمل حاجه تعملي زيي، ماشي؟ ماشي. يلا تجيب كده واحده ايه وانا واحده. اول حاجه نفتح الكيس. كان صح. ها مش عارفه. انت كل ما تعملي حاجه تعملي زيي. يلا دي حركه سحر دي اهو. طلعي كده حته كبيره نصها كده اهي. بصي حركه السحر خليها لك تختفي. ماشي. خليك الحته دي تختفي. جاهزه؟ 1 1 2 2 3 3. اختفت والله. لا والله الاخو بتاعنا. لا، والله الاخو بتاعنا. بابا انت تاخذه. لا لازم اموته. لا. اوعي يا بنتي عايزه افوز. طب اهو. بص عندكم ايه؟ عندكم شنب انتوا الاثنين. والله عندي شنب. لا عندك شنب. عندك لا، شنب اهو. عندك طب شنب. بص كده، بص الشنب اهو. اوه. طب بصوا يا جماعه، لو كان عندها شنب دوسوا لايك، لو ما عندهاش دوسوا متابعه. لا عندها شنب، هتدوسوا لايك كتير قوي، دوسوا لايكات كتير قوي واعملوا دوسوا على علامه الزائد اللي هنا دي متابعه لو هي عندها شنب، عشان نقول لها يا ام شنب. اكتبوا لها ام شنب في الكومنتات. شوف حصلتي اكتر ولا حصلتي؟ حصلتي اكتر حصلت جولي. اوه تقيله يا فلوس كتير. ايه ده؟ ايه ده؟ فلوس كام دي؟ 150 جنيه. 150 جنيه؟ لا هي اكتر منك يا كوكي. اكتر منك على فكره، فيها 150 جنيه. طب ليه؟ بص بقى يا جماعه، احنا هنجرب الفلتر ده كل انواع الشعر على البت كارما وعلى البت شوي. هنشوف بقى ايه انهي واحد. طلع وشك فوق. ايه ده؟ جميله. ايه ده؟ الله. واو جميل. حلو. انا بقى. حلو ده. ايه ده؟ شبه باربي. الله. حلو ده. اللي يعجبك قولي عليه عشان تختاري واحد. ها ده خلاص. يلا خش يا جوكا خش. واو والله اللي فات ده كان تحفه. واو. ده واو الشعر اصفر حلو. بس والله حلو عليك ده مع السنان. ايه عامل شغل جامد. بابا يا بابا، احنا شكلنا عامل كده ليه؟ شكلنا عمل كده ليه؟ احنا شكلنا جميل. احنا شكلنا اخضر وجميل. اخضر وجميل وتحفه. ايه ده؟ ايه؟ ايه يا بابا اللي طلع لك ده؟ ايه ده؟ فين؟ اهو. ايه ده؟ اللي فوق دي؟ تكونش دي سماعات؟ سماعات. تلاقي لي سماعات. ايه ده؟ احنا شكلنا عامل كده ليه؟ معرفش. ايه ده؟ انت اسمك ايه؟ اسمي لينش بوكس. اسمك لينش بوكس. وانت اسمك ايه؟ زمزمية. زمزميه. يعني واحده لينش بوكس وواحده زمزميه. اه دي فرق يا جماعه. طب دي وانت؟ في مدرسه لغات ودي في مدرسه حكومه. بابا يلا عشان نصطاد. نصطاد؟ لا مش هنصطاد. يلا عشان نصطاد. نصطاد ايه؟ مش هنصطاد حاجه. يلا ليش نصطاد؟ هنصطاد ازاي؟ بالسنارة. ايه ده؟ احنا كده هنعوم مش هنصطاد. كده هنعوم مش هنصطاد. هاي. واتشو هيكو. ايه؟ واتشو هيكو. انت جعان؟ يا طب يلا ناكل وجبة. يا بقول لك ايه يا معلم، مش هنروح نحلق دقننا ده ولا ايه؟ لا انا مش هحلقها، انا هسيبها كده. احنا هنحلق يا عم دقننا. لا مش هحلق انا، احلقوا انتوا، انا مش عايز احلق. احنا هنحلق دقننا. خلاص يا معلم. طيب كلامك ماشي يا معلم. مين فيكم اكتر واحده بتحبني؟ انا. طب مين اكتر واحده فيكم بتسمع كلامي؟ انا. طيب شاطرين. انا عايز بقى حاجه بسيطه، حد يروح يجيبها لي من عند البقال. لا والله انا نزلت كتير، انا مش هنزل تاني. لا اخر مره. طب اخر مره تجيبي. انا عارف ان اصلا اللي ما حدش بيحبني غير كارما، هي اللي هتسمع كلامي. هو ايه في ايه؟ اسمعي كلامي. هو مش هنزل. ليه اخر مره؟ طيب لا انت كمان. لا
امال ايه؟ انا كوكي شفت جبت لك ايه؟ شفت جبت لك الاستيكر اللي تلزقيه على الكراريس بتاعتك. خدي اهو، بس اهم حاجه بقى ايه؟ تلزقيه على الكراريس وتكتبي اسمك عليها، ماشي؟ اوعي تبهدليهم. ايه ده؟ يا بنتي بقول لك الزقين في الكراريس مش في وشي. تضحكي. بصي وقعت ازاي؟ ما بتلزقيش كويس انت. بابا تيجي اعلمك حركه جديده. حركه ايه دي؟ تعرف ان احنا لو عملنا كده عينينا هتطلع نار؟ ان نطلع نار؟ بالحركه دي؟ اه. ما انا عملتها كتير اصلا عمري ما حصل لي حاجه. لا طب اعملها وجرب كده يعني عادي؟ ولو ما اتعملتش نشوف. طيب ماشي. جاهزه؟ جاهز. ايه ده؟ شفت انا عملت ازاي؟ مش قلت لك؟ ايه ده طلع بجد؟ ايوه. طب هنطفيها ازاي دلوقتي؟ بشويه ميه. ايه؟ شويه ميه. طب هات لنا ميه. حاضر. ماما شرطي حد مش هيسمع كلمة اوديه السجن. يعني ايه توديه السجن يعني؟ انا مش هسمع. ايه؟ انا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا. طب على فكره اقول لك على حاجه بقى. إيه؟ وديها السجن بقى، هي مش عايزه تسمع الكلام. وديها السجن، ما تسيبيهاش. لا احسن شفت منهم. ايه ده؟ احنا الشرطه. اعمل لك سحر وتديني 10 جنيه؟ سحر 10 جنيه؟ اه. اول حاجه دي اصلا علبه البرفان بتاعي. فين البرفان بتاعي؟ انا شلته. طب ماشي وريني السحر. بص مش العلبه دي فاضيه؟ فاضيه. فاضيه اهي. ودي يا حاجه. ماشي. ماشي. اه. نعمل كده كده. بص. ايه ده؟ ده كان مستخبي جوه؟ لا كان فاضي. جبتيه منين ده؟ معرفش. بصوا يا جماعه طلعت ال 10 جنيه بقى. 10 جنيه ايه؟ انت عملتي ايه؟ طب خدي اعملي كده تاني. اهي. هات الدبله. لا اعمليه من غير الدبله. معايا الدبله. لا هات الدبله. مش هو سحر. طلعي لي الدبله جوه العلبه. انت حطيتي الدبله وبتضحك عليا. لو سمحت يا بابا قول لي قاعده ما تجيش ورايا عشان انا داخله اذاكر. خلاص ماشي، مش هخليها تروح وراكي. ما تروحيش ورايا يا كوكي. سيبيها تذاكر. انا ذاكراها. لا انا بذاكر لوحدي. تذاكري لها ايه؟ انت اللي ذاكري لها انت. انا ذاكراها. هي شاطره. هي بتفهم أنا لوحدها. ذاكرة. ماشي أنا روحي. ذاكرة. خليكي قاعده معايا. خليكي قاعده معايا. رايحه فين؟ يا بابا. رايحه فين؟ هتذاكري لها ايه يا بنتي؟ بابا خد الفخر البالونه. فخلك بالونه؟ اه. وانت مش عارفه ان تنفخي دي بالونه صغيره. اه يا بابا مش عارفه انفخ. خدي انفخي لها انت يا كوكي. انا بخير. بتخافي؟ ايوه. انا انفخها لكم واخليها لكم قد كده. ماشي؟ ماشي. بصي بقت قد ايه؟ ايه ايه ده؟ طلعتيها ليه؟ انت ماسكه دبوس؟ ينفع كده؟ شفت اللي حصل لي؟ حصل لك ايه يعني؟ وانا نايم نمت على المخده كده اهو، ودوست بايدي الناحيه التانيه كده اهو. صحيت من النوم لقيت دماغي عامله كده. بتضحكي عليا؟ انا عايزك تعدلي لي دماغي. احسن. طب اعدلي لي دماغي، ما تقوليش احسن. ازاي؟ بصي هتضربيني ضربه جامد كده على دماغي وبعد كده هي هتتعدل. ماشي. شفت ايه اتعدلت ازاي بقى؟ الحمد لله. هديك انا واحده بقى اطبق لك دماغك. بصي يا جولي، كل ما اعمل حاجه تعملي زيي. ماشي؟ ماشي. يلا تجيب كده واحده ايه وانا واحده. اول حاجه نفتح الكيس. كيف اطلع؟ ها مش عارفه. انت كل ما تعملي حاجه تعملي زيي. يلا دي حركه سحر دي اهو. طلعي كده حته كبيره نصها كده اهي. بصي حركه السحر خليها لك تختفي. ماشي. خليك الحته دي تختفي. جاهزه؟ 1 1 2 2 3. 3. اختفت ايه؟ اختفت والله. لا والله الاخو بتاعنا. لا متأكد. الاخو بتاعنا. بابا انت تاخذه. لا لازم اموته. لا. اوعي يا بنتي عايزه افوز. طب اهو. بص عندكم ايه؟ عندكم شنب انتوا الاثنين. والله عندي الشعر. لا عندك شنب. عندك لا، شنب اهو. عندك طب شنب. بص كده. بص الشنب اهو. اوه. طب بصوا يا جماعه لو كان عندها شنب دوسوا لايك، لو ما عندهاش دوسوا متابعه. لا عندها شنب. هتدوسوا لايك كتير قوي. دوسوا لايكات كتير قوي واعملوا دوسوا على علامه الزائد اللي هنا دي متابعه لو هي عندها شنب عشان نقول لها يا ام شنب. اكتبوا لها ام شنب في الكومنتات. شوف حصلتي اكتر ولا حصلت؟ حصلتي اكتر حصلت جوري. اوه تقيله. يا فلوس كتير. ايه ده؟ ايه ده؟ فلوس كام دي؟ 150 جنيه. 150 جنيه؟ لا هي اكتر منك يا كوكي.
اكتر منك على فكره، فيها 150 جنيه. طب ليه؟ بص بقى يا جماعه، احنا هنجرب الفلتر ده كل انواع الشعر على البت كارما وعلى البت شوي. هنشوف بقى ايه انهي واحد. طلع وشك فوق. ايه ده جميله، ايه ده؟ الله واو جميل. حلو. انا بقى حلو ده. ايه ده؟ شبه باربي. الله حلو ده. اللي يعجبك قولي عليه عشان تختاري واحد. ها ده خلاص. يلا خش يا جوكا خش. واو والله اللي فات ده كان تحفه. واو ده واو الشعر اصفر حلو. بس والله حلو عليك ده مع السنان. ايه عامل شغل جامد. بابا ايه ده؟ ايه ايه يا حاج انت هو ده؟ انتوا دقنكم بيضة زيي؟ لا واسمها وايت. اسمها وايت. وايت؟ ابيض. دقنكم بيضة مش وايت. مفيش حاجة اسمها وايت. اسمها وايت يا حاج. وايت ايه اسمها؟ وايت قال؟ لا. هي اسمها وايت، اسمهاش دقن بيضة. امال اسمها ايه؟ وايت. لا دقن بيضة. انا دقني بيضة، انتوا دقنكم وايت. لا ما هي وايت يعني ابيض. وايت يعني وايت يعني ابيض؟ انت متأكد؟ ماشي يا وايت. ايه ده؟ ايه الزعرير الجميلة دي؟ ايه رايك؟ ايه رأيك؟ دي سوسة عمالة تعمل بتوع هتيجي معاه. ايه ده؟ مالك يا كوك؟ انا عايزة الزعرير بتاعتي يا بابا. لا دي زعرير. لا ثواني بقى، انت زعرورة وهي زعرورة، كل واحد يبقى معاه زعرورة ويعمل كده. ما ينفعش دي زعرير. طب وريني كده. لا ده شعر. بس بتعمل ازاي؟ شعري. ممكن زعرورة؟ لا وزعرورة واحدة بس؟ اشمعنى انت وانا لا؟ ايه ده؟ محدش بيخاف. محدش بقى يخاف منك خالص، ولا حد بقى يخاف مننا. احنا ما بقيناش عفاريت. معرفش بقى في ايه. خلاص يا بنتي، محدش بيخاف. بتقولي مش تعملي، احنا اللي بنخاف منك يا بنتي. خلاص. ايه ده؟ ايه اللي على مناخيرك ده يا جوكا؟ ايه رايك؟ دي الباندا بتاعتي. باندا؟ لما بروح كده بتيجي معايا، ولما بروح كده بتيجي معايا. الله جميلة قوي. ايه يا كوكي؟ انا عايزة الباندا دي. عايزة تجربيها؟ لا لا ده تجربها، ده تجربها. يلا. واو. ايه ده؟ اسمه ايه ده يا كوكي؟ دبدوب. اسمه ايه؟ دبدوب. اسمها باندا. باندا. اسمها دبدوب. دبدوب ايه يا ام دبدوب انت؟ ايه مالك في ايه؟ بابا تعرفش حاجه للبرد؟ ليه مالك؟ انا تعبانه قوي وسخنه. تعبانة وسخنة الاتنين؟ ايوه وكمان بكح. ايوه باين عليك انك تعبانة. انا هنزل اجيب لك حقنة بسرعة وهتخف على طول ان شاء الله. لا حقنه لا. لا هي حقنة اللي هتجيب معاكي من الاخر. لا يا بابا حقنه بلاش، هاتلي دواء وانا هخف. خلاص هنزل اجيب لك دواء وهتاخدي الدواء هتبقى كويسة وزي الفل ان شاء الله. كويسه ايه؟ ده المفروض اخد الدواء واريح. ايوه صح، ما انت لازم تاخدي الدواء وتريحي عشان الكحة والتعب اللي انت فيه ده يروح. كده في مشكله. ماما دلوقتي انا عندي درس، وماما لو عرفت ان انا تعبانه هتقولي برضه هتروح الدرس. لا مالكيش دعوة بماما، انا هقول لها مش هينفع تروح الدرس. او النبي يا بابا قول لها انتوا مش شايفيني تعبانه ازاي؟ خلاص. A few moments later. يلا يا بنتي العبي يا بنتي العبي يا بنتي، ده احنا هنلعب للصبح. ده انا قلت لبابا ان انا تعبانه ومش هروح الدرس. دي المفروض قنبله. انت بتعملي ايه؟ ايه ده؟ يا نهار اسود. بابا جدو. نعم يا حبيبي. انا عايز جنيه. لا ما فيش جنيه. طب انا يا جدو بقى انا عايز جنيه. ماشي يا حبيبي. طب مش معنى انا بقى. لا مش هديك. هو بيحبني انا اكتر منك صح يا جدو؟ جد لا طب احنا هنسأله بقى. جدو بتحبني انا ولا هو؟ يلا نجرب الفلتر ده ونشوف هيجي على وش مين. ماشي؟ ماشي. عدوا لغاية 3 وتشيلوا ايديكوا. ماشي. يلا 1 2 3. جه عليكي أمورة. لا على فكرة انا عمورة. لا ايوه انت أمورة باين على وشك اهو. انت بتتريق؟ احنا الاتنين. ايه؟ ما جالناش احنا على فكرة بقى كارما خمنت. طب يلا نجرب تاني. يلا المرة دي بقى نشوف هيجي على وش مين. لو جه على وشك يا جوري يبقى انت بقى اللي شكلك وحش. ماشي؟ 1 2 3. على فكرة البنت كارما بتشيل ايديها اخر واحدة. بصي لئيمة، انت لئيمة. خلصنا كده؟ لا ما خلصناش. بس كارما بتضحكي علينا. يا بقى يا بنت اللذينة انت
ايه ده؟ عينك عملت كده ليه يا جوك؟ والله ما اعرف يا بابا، انا فضلت اعمل كده كتير لقيتها ابتدت تنزل قوي. بتعملي كده في خدودك؟ طب ما غلط، ما حدش يعمل، هو في حد بيعمل كده في خدوده؟ ايه يعني يا بابا، انا قلت اجرب. تجربي ايه؟ خدودك سخنت قامت دي قامت نازله كده، ما تعمليش كده تاني. ماشي. ولا اقول لك اعملي الناحيه التانيه عشان الاتنين ينزلوا. ماشي. بس خلاص يا جوكا. مش هقول، انت عارف. لا مش عارف حاجه، مالك؟ لا انت عارف. انت قصدك يعني عشان ميسي كسب كاس العالم؟ يا بابا انت عارف. يا بابا ما تقولش الاسم ده، بيعصبني بجد. ليه بيعصبك ليه ميسي؟ طب على فكره بقى، امبابي كان احسن منه. والله امبابي كان احسن منه. ميسي كسب كاس العالم. في ايه؟ سلك لي السلك، صلح لي السلك. السلك ماله؟ السلك باظ؟ السلك. استنى يا روبوت هعمل لك السلك. في ايه؟ يلا دلوقتي كل واحد فيكم يتمنى امنيه، ماشي؟ جوري تتمني تطلعي ايه؟ انا دكتوره. لا دكتوره جميله. وانت يا كوكي نفسك تطلعي ايه؟ انا مش عايزه اطلع حاجه. ليه؟ تطلعي حاجه حلوه يعني، تمني تبقى حاجه حلوه، دكتوره مهندسه. ليه طيب؟ ما تتمني امنيه حلوه. لا. ليه لا ليه؟ انا عايزه انام. عايزه ايه؟ انا عايزه انام جنبكم هنا. عايزه تنامي هنا على طول؟ مش عايزه تطلعي حاجه يعني؟ انا هنام. انت فاشله يعني؟ انت يا فاشله. يلا نجرب الفلتر ده. اول ما عندي 3 نشيل ايدينا، ماشي؟ ماشي. جاهزين؟ جاهزين. 1 2 3. ايه ده؟ ده شبه العصفوره. شبه ايه؟ العصفوره. لا هي مش عصفوره، هي حاجه تانية بس حلوه. عصفوره حلوه. ايه؟ قرد شبه القرد. انت شبه القرد صح؟ يلا يا قرد. يا ايه؟ جوري نعم. مين اجمل واحد فينا؟ انا. ايه ده؟ ضحكت عليكي، فلتر جميل. لا ولاقي عليكي. لا انا جميله. اوعي بس عشان في حاجه بتقع من شعرك عليا. يا بابا انا جميله. جميله او ما باين على وشك اهو. ايه ده ايه نهار اسود. يا لهوي يا كوكي، شكلك بقى عامل لي كده. ده انا شكلي قمر وعسل. ده انت بصي شكلك يا بنتي، بصي الدب. دب. ده انت عندك وحوله. انت حوله. يا حوله يا دب. اعملي كده اعملي كده اعملي بصي كده. اسنانها يا بابا. البت بقت جميله. يا بابا احنا شكلنا عامل كده ليه؟ شكلنا عمل كده ليه؟ احنا شكلنا جميل. احنا شكلنا اخضر وجميل. اخضر وجميل وتحفه. ايه ده؟ ايه يا بابا اللي طلع لك ده؟ ايه ده فين؟ اهو. ايه ده؟ ايه اللي فوق دي؟ تكونش دي سماعات؟ سماعات. تلاقي لي سماعات. ايه ده احنا شكلنا عامل كده ليه؟ معرفش. ايه ده انت اسمك ايه؟ اسمي لينش بوكس. اسمك لينش بوكس. وانت اسمك ايه؟ زمزمية. زمزميه. يعني واحده لينش بوكس وواحده زمزميه. دي فرق يا جماعه. طب دي وانت؟ في مدرسه لغات ودي في مدرسه حكومه. بابا يلا عشان نصطاد. نصطاد؟ لا مش هنصطاد. يلا عشان نصطاد. نصطاد ايه؟ مش هنصطاد حاجه. يلا ليش نصطاد؟ هنصطاد ازاي؟ بالسنارة. ايه ده؟ احنا كده هنعوم مش هنصطاد. كده هنعوم مش هنصطاد. هاي. واتشو هيكو. ايه؟ واتشو هيكو. انت جعان؟ يا ده. طب يلا ناكل وجبة. يا. بقول لك ايه يا معلم، مش هنروح نحلق دقننا ده ولا ايه؟ لا انا مش هحلقها، انا هسيبها كده. احنا هنحلق عم دقننا. لا مش هحلق انا، احلقوا انتوا، انا مش عايز احلق. احنا هنحلق دقننا. خلاص يا معلم. طيب كلامك ماشي يا معلم. مين فيكم اكتر واحده بتحبني؟ انا. طب مين اكتر واحده فيكم بتسمع كلامي؟ انا. طيب شاطرين. انا عايز بقى حاجه بسيطه، حد يروح يجيبها لي من عند البقال. لا والله انا نزلت كتير، انا مش هنزل تاني. لا اخر مره. طب اخر مره تجيبي. انا عارف اصلا، انا عارف ان اصلا اللي ما حدش بيحبني غير كارما، هي اللي هتسمع كلامي. هو ايه في ايه؟ اسمعي كلامي. هو مش هنزل. ليه اخر مره؟ طيب لا. انت كمان. امال ايه؟ انا اوكي شفت جبت لك ايه؟ شفت جبت لك الاستيكر اللي تلزقيه على الكراريس بتاعتك. خد اهو. بس اهم حاجه بقى ايه؟ تلزقيه على الكراريس وتكتبي اسمك عليها، ماشي؟ اوعي تبهدليهم. ايه ده؟ يا بنتي بقول لك الزام في الكراريس مش في وشي. تضحكي. بصي وقعت ازاي، ما بتلزقيش كويس انت. بابا تيجي اعلمك حركة جديدة؟ حركه ايه دي؟ تعرف ان احنا لو عملنا كده عينينا هتطلع نار؟ ان نطلع نار؟ بالحركه دي؟ ما انا عملتها كتير اصلا، عمر ما حصل لي حاجه. لا طب اعملها وجرب.
كده يعني عادي؟ ولو ما اتعملتش نشوف. طيب ماشي، جاهزة؟ جاهز. ايه ده؟ شفت انا عملت ازاي؟ مش قلت لك؟ ايه ده طلع بجد؟ ايوه. طب هنطفيها ازاي دلوقتي؟ بشوية مية. ايه؟ شوية مية. طب هات لنا ميه. حاضر. ماما شرط حد مش هيسمع كلمة اوديه السجن. يعني ايه توديه السجن يعني؟ انا مش هسمع. ايه؟ انا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا مش هسمع. اسمعي الكلام. لا. طب على فكره اقول لك على حاجه بقى، إيه؟ وديها السجن بقى، هي مش عايزه تسمع الكلام. وديها السجن، ما تسيبيهاش. يلا احسن شفت منهم. ايه ده احنا الشرطه؟ اعمل لك سحر وتديني 10 جنيه؟ سحر و10 جنيه؟ اه. اول حاجه دي اصلا علبه البرفان بتاعي، فين البرفان بتاعي؟ انا شلته. طب ماشي وريني السحر. بص، مش العلبة دي فاضية؟ فاضيه فاضية اهي. ودي يا جماعه. ماشي ماشي؟ اه. نعمل كده كده. ايه ده؟ ده كان مستخبي جوه؟ لا كان فاضي. جبتيه منين ده؟ معرفش. بص يا جماعه طلعت ال 10 جنيه بقى. 10 جنيه ايه؟ انت عملتي ايه؟ طب خدي اعملي كده تاني. اهي. هات الدبلة. لا اعمليه من غير الدبله، معايا الدبله. لا هات الدبلة. مش هو سحر، طلعي لي الدبله جوه العلبه. انت حطيتي الدبله وبتضحك عليا. لو سمحت يا بابا قول لك انا ما تجيش ورايا عشان انا داخله اذاكر. خلاص ماشي، مش هخليها تروح وراكي، ما تروحيش ورايا يا كوكي، سيبيها تذاكر. انا ذاكراها. لا انا بذاكر لوحدي. تذاكري لها ايه؟ انت اللي ذاكري لها انت. انا ذاكراها. هي شاطره، هي بتفهم أنا لوحدها. ذاكرة. أنا ذاكرة. خليكي قاعده معايا، خليكي قاعده معايا. رايحه فين؟ ايوه بابا. رايحه فين؟ هتذاكري لها ايه يا بنتي؟ بابا خد الفخر البالون. فرجك بالونه؟ اه. وانت مش عارفه تنفخي بالونه صغيره. اه يا بابا مش عارفه انفخ. خدي انفخها لها انت يا كوكي. انا بخير. بتخافي؟ ايوه. انا انفخها لكم واخليها لكم قد كده، ماشي؟ ماشي. بص بقت قد ايه؟ ايه ايه ده؟ طلعتيها ليه؟ انت ماسكه دبوس؟ ينفع كده؟ شفت اللي حصل لي؟ حصل لك ايه يعني؟ وانا نايم نمت على المخده كده اهو، ودوست بايدي الناحيه التانيه كده اهو، صحيت من النوم لقيت دماغي عامله كده. بتضحكي على ايه؟ انا عايزك تعدلي لي دماغي. احسن. طب اعدلي لي دماغي، ما تقوليش احسن. ازاي؟ بصي هتضربيني ضربه جامد كده على دماغي، وبعد كده هي هتتعدل. ماشي. شفت ايه اتعدلت ازاي بقى؟ الحمد لله. هديك انا واحده بقى اطبق لك دماغك. بصي يا جولي، كل ما اعمل حاجه تعملي زيي، ماشي؟ ماشي. يلا تجيب كده واحده ايه وانا واحده. اول حاجه نفتح الكيس. كان تدفع. ها مش عارفه. انت كل ما تعملي حاجه تعملي زيي. يلا دي حركه سحر دي اهو. طلعي كده حته كبيره نصها كده اهي. بصي حركه السحر خليها لك تختفي. ماشي. خليك الحته دي تختفي. جاهزه؟ 1 1 2 2 3 3. اختفت والله. لا والله الاخو بتاعنا. لا والله بتاعتي. الاخو بتاعنا. بابا انت ذاكرها. لا لازم اموته. لا. اوعي يا بنتي، عايزه افوز. طب اهو. بص عندكم ايه؟ عندكم شنب انتوا الاثنين. والله عندي الشعر. لا عندك شنب. عندك لا، شنب اهو. عندك طب شنب. بص كده، بص الشنب اهو. اوه. طب بصوا يا جماعه، لو كان عندها شنب دوسوا لايك، لو ما عندهاش دوسوا متابعه. لا عندها شنب، هتدوسوا لايك كتير قوي، دوسوا لايكات كتير قوي واعملوا دوسوا على علامه الزائد اللي هنا دي متابعه لو هي عندها شنب، عشان نقول لها يا ام شنب. اكتبوا لها ام شنب في الكومنتات. شوف حصلتي اكتر ولا حصلتي؟ حصلتي اكتر حصلت جوري. اوه تقيله يا فلوس كتير. ايه ده؟ ايه ده؟ فلوس كام دي؟ 150 جنيه. 150 جنيه؟ لا هي اكتر منك يا كوكي. كده ولا اكتر منك على فكره، فيها 150 جنيه. طب ليه؟ بصوا بقى يا جماعه، احنا هنجرب الفلتر ده كل انواع الشعر على البت كارما وعلى البت شوي. هنشوف بقى ايه انواع واحد. طلع وشك فوق. ايه ده؟ جميله. ايه ده؟ الله. واو جميل. حلو. انا بقى. حلو ده. ايه ده؟ شبه باربي. الله. حلو ده. اللي يعجبك قولي عليه عشان تختاري واحد. ها ده خلاص. يلا خشي يا جوكا خشي. واو والله اللي فات ده كان تحفه. واو. ده واو الشعر اصفر حلو. بس والله حلو عليكي ده مع السنان. ايه عامل شغل جامد.